شوفوا كيفاش يحقروا الرجال، شوفوا كيفاش حقروا. بصح شوف، انت شوف من الفوق راك classique، بصح في التقاشر اللي تحت هذيك ال Nike تاع راك جاي دير footing. صح، هي من صغري نبغي. صحافي، نقول لك كلمه، انت انسان حقار. علاش حقرت انسان قليل وعاقل والزوالي؟ لو كان جالك انسان عنده الدراهم ولا هكا عنده شكاره، عنده ticket، تحكيش معاه كيما هكا، ما تضحكش عليه. بصح هذا انت ضحكت عليه، شغل قاعد تضحك عليه قدام الناس، تقول له تقاشر Nike ما يطيحوش. خويا، انت واش دخلك فيه تقاشر نايك ولا اديداس ولا؟ انت راك جاي تقدم في الوظيفة تاعك، اخدم خدمتك خويا العزيز والسلام عليكم. و déjà هادو الحصص رانا نشوف فيهم غير التبهدايل، رانا نشوف فيهم غير التبهدايل، اقسم بالله، ويحقروا فيهم الزواوله يا خاوتي. بصح لو كان جا عندك شي واحد مخنث وخدم معاه، خدم معاه انتيك، واحد الدرام يخدم معاه، عندك شمره شابه يخدم معاه انتيك. بصح هذا ضحكوا لي. ما شفتوش فلافا واش دار له خاوتي؟ فلافا رقصوا، قال له ترقص ترقص، قالوا لا غير ترقصتك في شتك ترقص، عاود رقص لنا. شفتوا يا خاوتي كيفاش يحقروا الرجال؟ خاوتي، كتبوا لي في التعليقات واش انا عندي الحق ولا ما عنديش الحق، وخلونا كلمة لهذاك الصحفي. السلام عليكم.